على كده الكاميرا. صباح الخير. اليوم اول نهار Christmas vacation، رح نستغل نهارنا، حروح على النادي مشان نكسب وقت، بركي عشية بنشوف الشباب او بنعمل شيء. يلا بشوفكم بالنادي. Okay، مثل ما شفتوا هذا كان part من ال workout تبعي، كان عندي back workout. هلا راجع على البيت، بدي اكل واتحمم. يلا شوف صارت الساعة 8، رايح هلا عند كريم، حعرفكم على كلبه انزو، ومن بعدها رح ننزل على اوربانيستا مشان نعمل شوية editing لل vlogs. يلا بشوفكم. Okay هلا وصلت عند كريم، مثل ما شايفين انزو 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 انزو. كيفك؟ كيفك؟ انزو. Okay هذا انزو مثل ما شايفينه، اهضم كلب، اهضم كلب. انزو. يلا هلا بنشوفكم. غيرنا رأينا، بطلنا رحنا اوربانيستا، حنضل ببيت كريم. وهلا اجى رشاد، رشاد خيي الثاني، صار لي بعرفه 11 سنة، مع بعض بالمدرسة من نحن صغار. أنا الأول؟ اثنينكم اخواتي، ايه انت الأول هو الثاني. انت قد صار بعرفك كريم؟ شي 15 سنة، ورشاد شي 11 سنة. رشاد ان شاء الله he will join us on YouTube، بس ما حيكون vlogging، رشاد حيكون عم يعمل gaming، بس he will comment on the game. فيك please تخبرنا اكثر على ال concept تاعك؟ انا basically حاعمل gaming YouTube channel، وحصير العب games و I commentate while I'm playing. ف ما حاعمل live stream، يعني بلعب I commentate، بعمل edit للفيديو وبنزله على channel. ترقبوسو. Okay رشاد فسرنا على ال concept تبع ال channel تاعته، وان شاء الله لما يعملها بنحط ال link مشان تعملوا subscribe. كريم خلصنا ال vlog على طريقتك. ترقبونا ب vlog جديد وبنهار جديد.